اهلا بيكم معانا في عيلة هوانم. يا رب تكونوا بخير وباحسن حال. لو اول مرة تشوفيني اشتركي في القناة وما تنسينيش بلايك. النهاردة هنعمل وصفة جميلة جدا وسريعة ومغذية جدا للاطفال، حلوة قوي للعشاء او للفطار، وهو طاجن السعادة الشتوي. طاجن السعادة الشتوي هو ايه؟ طاجن البطاطا بالكريمة او طاجن البطاطا بالبشاميل بطريقة سهلة جدا وسريعة. هنشوف معانا الخطوات وبسرعة. اول حاجه معانا بطاطا حوالي عن نص كيلو او كيلو الا ربع، مقشرينها وغسلينها كويس ومتقطعه طرنشات بالطريقه دي. هنحطها على البوتاجاز ومعاها ميه. هنحط على النص كيلو حوالي نص كوبايه ميه ومعلقتين كبار سكر، وهنحط عليها رشه قرفه لو انتي من عشاق القرفه. هنحط دول كلهم على البوتاجاز ونشوف بعد كده هنعمل ايه. بعد ما حطينا البطاطا على البوتاجاز تتسلق، هنعمل دلوقتي البشاميل. معايا معلقه كبيره من الدقيق، معلقه هرميه، عليها معلقتين من السكر، وعليها كوبايه لبن ساقعه. وهقلب الكلام ده كله دلوقتي على البارد بعيد عن البوتاجاز، وبعد كده اروح على البوتاجاز اربطهم على البوتاجاز، وبعد كده نشوف هنعمل ايه. ودلوقتي بعد ما عملنا البشاميل على البوتاجاز وربط معانا، هحط معلقه سمنه بلدي او مكعب زبده حسب المتاح عندك، وذره فانيليا اختياري لو حابه بتدي ريحه احسن. وهنقلب كده مع بعض ونشوف البطاطا بتاعتنا اخبارها ايه. ودي البطاطا بتاعتنا اتسلقت واتشربت خالص واتكرملت بالسكر والقرفه. دلوقتي ههركها وافردها في صينيه ونشوف بقى البشاميل هنعمل معاه ايه. دلوقتي فردنا البطاطا خلاص في الصينيه. دلوقتي دي الخطوه دي اختياريه، لو انت عندك مكسرات، اي نوع مكسرات، جوز هند، زبيب، لو عايزه تلغيه براحتك، دي اختياريه. انا هرش هنا رشه جوز هند على البطاطا من فوق، وبعد كده هنزل بالبشاميل كده. هنزل بالبشاميل بقى على جوز الهند. بشاميل قوامه جميل جدا، والفانيليا عامله له ريحه تحفه. وهفرد اساوي بالاسباتولا. الصينيه دي كلها مفيش فيها غير معلقه واحده بس ماده دهنيه حطيناها في البشاميل. عايزه تضيفي زبده على البطاطا وهي بتتسلق، دي براحتك، اختياري يعني. كده بقت تمام. هحطها تحت الشوايه لحد ما وشها يحمر ونشوف النتيجه النهائيه. ودي شكل الصينيه بتاعنا بعد ما طلع من الفرن. الريحه تحفه جدا، الريحه جباره يا جماعه، لازم تتجرب. وسريعه جدا، يدوب في 10 دقايق ربع ساعه كانت خلصانه. يدوب البطاطا اتسلقت بس، وحطيناها في الفرن ما كملتش 5 دقايق تحت الشوايه، لان البطاطا مستويه يدوب بس خدت اللون. الريحه تحفه وجميله ومغذيه جدا وحلوه في الشتاء بنكسل نعمل حلويات. دي سريعه ومغذيه للاطفال، حاجه بسيطه وسهله. يا ريت لو اول مره تشوفيني اشتركي في القناه وما تنسينيش بلايك. مع السلامه.